فكره شركه اسمك دي معرضه في لسه كلها للخطر. المكن اللي شغالين بيه المكن متهالك وريت ان هم بيصلح المكن ملوش علاقه بالتكنولوجيا خالص. ومرتبات بتشتغل على كارت اقل واحد مرتب انت من 9000 انت بتشتغل على كارت ممبر لو اتحرق الكارت نفسك ضاعت. يعني اللي بتعين جديد بياخد 8000 شركة فاسدة شركة سمارت دي شركة خسرانة شركة فاسدة. الشركة دي بتاخد شهريا 40 مليون جنيه. مين عليها الشركة اللي بتاع الشركة اللي بتاع كل بتاع الشركة بتاع سمارت يعني في عطلة حاجة اقول لك خير على المكنة بتاعتي اي حاجة ماشي عشان انت متعيش في الشركة برضه مكنة متهالك جاي من فوق تعالى كده من 2010 هنا المكن دي من 2010 اتهال واحنا في الكار بقى انا عايز اتكلم عليها الفكره دي يعني هي من زمان الجنبيه دي مفتوحه بيديله المكن جديد وبنخدم الجلد من زمان وبنخدم الناس من زمان اليوم مره بتحمل الشغل الفلوس بقى لما بتجيش كده بتاثر معانا تاثير جامد وفرنا عايزين حاجه نشتغل هي الفلوس اللي بتشتغل بقى دي هي اللي ماشي بقى انت ثابت شغاله وما نشتغلش دي وظيفه انا اشتغل فيها وظيفه